جاني واحد شاب، كنا في القطار وكان أمامي، وهو شاب يعني عصري وكذا، يتكلم فرنسية مع صاحب له ولابتوب يشتغل وكذا، وفجأة التفت إلي فإذا به يعرفني. قال الشيخ، ويتكلم معي بالفرنسية، يعرفني. عندي سؤال. تفضل. قال لي: الله سبحانه وتعالى عندما أراد أن يخلقني لم يستشرني، هل من حقه أن يدخلني النار؟ مسلمون مؤمن ولا يتساءل هذا السؤال. يعني يجب أن تفهموا الفكرة. ويقول الله تعالى لما أراد أن تعالى مني، يعني الله، ويقول الله تعالى مني لم يستشرني عندما أراد أن يخلقني. يعني لو أنه استشارني ويقول لي مثلا: أنا شوف، إذا خلقتك وأطعت وكذا وكذا سأدخلك الجنة، إذا عصيت سأدخلك النار، ماذا تختار؟ ولعلي أختار ألا أخلق. أقول: لماذا أغامر أنا ويمكن أدخل النار؟ لا، أبقى في العدم أحسن لي. لا أريد ألا أخلق. لكن أنا ما أعطيت هذا الخيار، فهل هو جاء خلقني لم يجي يستشيرني، هل من حقه أن يدخلني النار؟ فهذا منطقية فعلا، هذه منطقية. ما استشار الله. مشكلة هذه، والمشكلة كيف لا تذنب، والشهوات والأمور والمال إلى آخره. واستشارنا وإحنا مسكين. أنا ما أريد أن أدخل في هذه القصة كلها. أبقى برا هذه فقلت له: نعم، من حقي أن أدخلك النار؟ لأن هذا هو سؤاله، هل من حقي أن أدخلني النار؟ قلت: من حقي أن أدخلك النار، من حقي. ثم قلت له: أولا لأتكلم معك، هل أنت مسلم أم لست بمسلم؟ قال: لا، أنا مسلم. لأنه لابد أن أعرف أنا من أخاطب، لأن إذا كنت مسلما سأخاطبك بخطاب المسلمين، إذا كنت غير مسلم سأخاطبك بخطاب غير المسلمين. لكن لا يمكنك أن تقول لي أنا مسلم لكن خاطبني بخطاب غير المسلمين. مفهوم؟ ادعاؤك الإسلام، زعمك بأنك مسلم، يلزمك أن تقبل ما يقبل به المسلمون. أما تقول لي أنا مسلم، لا أؤمن بكذا، لا أؤمن بكذا، ما أفهمك. أنا مسلم لا يؤمن بكذا، مسلم يجب أن تؤمن بكذا، لا تؤمن بكذا قل لي أنا لست بمسلم. أنت قل ما تشاء، لست أرغمك أن تقول شيئا، مفهوم؟ لكن ما قلته التزم به. قال: لا، أنا مسلم. قلت: شو أنا أقول لك شيئا، هذا الكلام، هذا التساؤل لا يقوله المسلمون، هذا كلام مما يأثره المسلمون عن غير المسلمين، ليس فقط عن غير المسلمين، عن غير المؤمنين. غير المؤمن يريد أن يلزم المؤمن، وأنت كذا وكيف. قلت: وهو كلام يظهر أنه في الحقيقة حجة يحتج بها الإنسان، أنه كلام عميق، ولكنه كلام طفولي، احتجاج طفولي، بادي الرأي، يظهر أنه كلام لم يستشير، فأنت محق. هذا بادي الرأي. قلت: هل تدري لماذا لم يستشيرك؟ قال: لماذا؟ قلت: أنا سأضرب لك مثلا. أنت جئت إلى إنسان فقير فقرا مذقعا، ما عنده أي شيء، يعني محتاج إلى من يصفعه فضلا على من يطعمه. فقلت لك: يا فلان، أنا سأعطيك مليار ريال، مليار درهم، أعطيك مليار، وعندما أعطيك هذا المليار لست أتركك، لا تدري ما تصنع به، لعلك تضيعه في يومين أو يضحكون عليك ويأخذونه منك. لا، أنا أعطيك هذا المليار ثم أعلمك كيف تتاجر به، فأقول لك التجارة الفلانية فيها ربح كذا، التجارة الفلانية فيها كذا، التجارة الفلانية فيها كذا، وعندك مواسم الأرباح تتضاعف، وهذه المواسم أخبرك بها، الموسم الفلاني كذا، الموسم الفلاني. وبعدما أريك كيف تتاجر والزمان الذي تتاجر فيه والمكان، أقول لك: شوف، وسيأتيك بعض الناس، بعض المخلوقات
لن تحب لك الخير، لن تحب لك هذا الذي أنت فيه من السعة والتجارة الحسنة. ستحب أن تفسد عليك ما أنت فيه، وستحب أن تفسد الذي بيني وبينك. لكن ينبغي أن تذكر أنا الذي أحسنت إليك، أنا الذي أعطيتك المال، ليس هم من أعطاك، أنا الذي أعطيتك. فإذا بقيت معي منصتا إلي أنا سأحميك منهم ولن أتركهم يضرونك. ثم إذا تاجرت وأفلحت زدت بعد ذلك في مكافأتك. فقلت لذلك الشاب: أرأيت لو أن إنسانا جاء فاقترح هذا الاقتراح، عرض هذا العرض على واحد فقير جدا، هل من الناس من يقول له أنا لا أريد؟ يعني تصور أنت الآن، أنت هو الفقير، جيت أنا قلت لك سأعطيك $1 مليار وأذهب بك إلى السوق وأعطيك مكانا تتجر فيه وأعلمك كذا وكذا، وإذا أفلحت سأزيدك، لكن إذا ضيعت المليار سأعاقبك. لا ما أريد، تعاقبني، ما أريد المليار. ممكن من يصنع هذا الشيء؟ فقلت له: هو لم يستشيرك، لأن هذا العرض لا يرفض، لا يوجد من يقول أنا لا أريد المليار. فالمليار هو عمرك، رأس المال هو العمر الذي أعطاك ربك. التجارة والربح ظهر لك وعلمك تجارة اسمها الصلاة، وتجارة اسمها الزكاة، وتجارة اسمها الأمر بالمعروف، وتجارة النهي عن المنكر، وتجارة إطعام المساكين، وتجارة كذا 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 كذا. المواسم، عندك الموسم تضاعف فيه الحسنات، موسم رمضان والأعداء شياطين الجن والإنس يفسدون الذي بيني وبينك. تذكر أنني أنا الذي أحسنت إليك أولا، وإذا بقيت معي أنا سأمنعهم عنك، لن يضروك لأنك ركنت إلي. لكن ثم إذا أحسنت في الأخير في هذه التجارة سأزيد في مكافأتك ما لا يخطر بذهنك. في واحد يقول: لا أنا لا أريد. إذا كنت صادقا في كلامك، صادقا، ستقول لا يوجد من يرفض هذا العرض. لكن إذا كنت مكابرا ستقول: لا أنا سأرفضه، وحينئذ سأكذبك، سأخذ من جيبي 1000 درهم، ما هو $1 مليار، هي 1000 هكاك التاجر، وستأخذها وقد تدلى لعابك عليها لأنك كذاب. $1 مليار يقول لي لا. واحد عنده $1 مليار، عنده 10 ملايير دولار، وتقترح عليه $1 مليار يقول لك هات. فكيف بالذي ما عنده شيء؟ عندنا مثلا في المغرب يقال: أشخصك العريان، القرع حيثما ضربته يسيل دمه. ما عنده شيء من الشعر يغطيه يعني تضرب في جهة ما يسيل دم، ما عنده شيء أبدا. هذا هو القرع، ما عنده أي شيء. تقول له أعطيك $1 مليار، يقول لك لا، يقول لك لا، ما أريد $1 مليار، وأنا أعطيك $1 مليار وأعينك، لأنك قد تعطيني مالا وتتركني. يأتي هذا يضحك علي، هذا عفريت يضحك علي، يديه ذهب به، لا يقول لك احذر كذا احذر كذا. فلهذا لم يستشيرك، لكنك أسأت العمل. لذلك قلت من حقه لو أحسنت العمل لا تطرح هذا السؤال: أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.